اللي قدامكم في الصوره ده اندريك فيليبي لاعب بالميراس البرازيلي. اللاعب ده اول لما يكمل 18 سنه في 2024 هيطير على اسبانيا ويبقى رسميا لاعبا في ريال مدريد. لحد دلوقتي الكلام عادي. طب ايه رايك بقى لو قلت لك ان ريال مدريد لما جت تتعاقد مع الولد ده كان ساعتها لسه عنده 16 سنه ومسيرته الاحترافيه وقتها ما كانتش عدت ال 200 دقيقه لعب، ورغم الاحصائيات الضعيفه دي الريال اشترى الطفل ده باكتر من 60 مليون يورو، لان اندريك مش اول واحد ريال مدريد تعمل معاه كده، لانهم قبل كده في 2017 اشتروا فينيسيوس جونيور صاحب ال 17 سنه من فلامينجو البرازيلي ب 46 مليون يورو. وقتها الطفل فينيسيوس ده كان تاني اغلى صفقه للاعب برازيلي في التاريخ بعد نيمار. وبرده رودريجو اشتريته ريال مدريد من سانتوس قبل ما يكمل 18 سنه ب 40 مليون يورو. ايه بقى اللي يخلي ريال مدريد تثق في اللعيبه دي وتشتريها بالمبالغ الخياليه دي؟ وهل صدفه ان الفريق يمتلك كل المواهب البرازيليه دي، وخصوصا لما تعرف ان كل لاعب منهم هو افضل موهبه في جيله؟ اكيد مش صدفه، واكيد برده كان في صراع من انديه تانيه عشان تاخد اللعيبه دي قبل طبعا ما يحسم ريال مدريد الصفقه لصالحه. والسر هنا هو جوني كالافات، مدير التعاقدات في ريال مدريد ونجم حلقتنا النهارده. انا احمد حموده وهو ده المهم، يلا بينا. الجندي المجهول جوني كالافات المسؤول عن نجاح ريال مدريد في الفترة الأخيرة. جوني ده كان مهتم بنشاط ريال مدريد في سوق الانتقالات، وخصوصا كان مركز مع اللعيبة البرازيلية، والسبب في ده وصول البرازيلية ونشأته في ساو باولو. جوني في بداياته كان لعيب كرة صالات، اللعبة اللي بتيجي على كيف اللاتينيين لأنها بتسمح لهم إن هم يستعرضوا مهاراتهم الفردية. بعد كده انتقل للعمل في الإعلام والصحافة، وبدأت القنوات تشقطه كده لأنه كان عملة نادرة بسبب معرفته بالكرة في أمريكا الجنوبية، بالإضافة إن هو بيتكلم برتغالي بكل طلاقة. الأهم من كل ده كان نجاحه في تكوين صداقات مع اهم المحترفين في ريال مدريد، وكانت علاقته معاهم مش علاقه اعلامي اللي هو يطلع يطبل له عشان ياخد منه تصريح والكلام ده، لا دي كانت صداقات حقيقيه، لدرجه انك ممكن كنت تشوف جوني مسافر مع روبرتو كارلوس، او تلاقيه بيلعب تنس مع رونالدو الظاهره، او تلاقيه واخد كاكا ورايحين يلعبوا ماتش ودي مع بعض. شبكه يو او ال البرازيليه بتقول ان ثقه اللعيبه في جوني ساعدتهم ان هم يتاقلموا ويخشوا في جو ريال مدريد بكل سهوله. عايز اقول لك ان بفضل جوني كالافات كان الريال قريب جدا من حسم صفقه نيمار في 2013، لكن الصفقه وقفت في اخر لحظه بسبب ان جوني اتصدم بسبب حجم العمولات اللي المفروض كان يدفعها للوكلاء وللمعلنين والقرايب نيمار كمان. وعلى الرغم من ان ريال مدريد ما انجزش صفقه نيمار، لكن فشلهم في ضم نيمار كان نقطه تحول في استراتيجيه ريال مدريد واستراتيجيه جوني وحياته عموما. ركز معايا قوي بقى، لان بعد فشل صفقه نيمار دي بيريز شاف ان امكانيات ريال مدريد الماديه خلاص مش هتقدر تجاري الفرق اللي لسه طالعه زي تشيلسي وباريس والسيتي اللي بقوا قادرين يخطفوا اي صفقه من ريال مدريد، وده ما كانش بيحصل زمان لان ريال مدريد كان متفوق اقتصاديا على اي فريق في اوروبا. لكن دلوقتي الموضوع اختلف نهائي، بقى صعب على الريال ومش مضمون ليهم ان هم يحسموا اي صفقه قصاد اي نادي من انديه الفلوس والبترول دول. وكمان سوق امريكا الجنوبيه بقى صعب جدا ومعقد، ولازم تدفع عمولات كبيره جدا لكل اللي حوالين اللاعب، سواء بقى ابوه امه صاحبه جاره، لازم كله يتراضى ويطلع بمصلحه، فبالتالي انت هتدفع فلوس كتير قوي قوي. بريز فضل يفكر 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 لحد ما لقى الحل السحري، والحل ان هو يسبق الكل بخطوه. طيب وده هيحصل ازاي يعني؟ هيحصل بان بريز يحصل على المواهب الصغيره ديت بدري بدري، وما يستناش اصلا ان اللعيبه ديت تكبر ويدفع فيها المبالغ الجنونيه اللي بتدفع في العمولات بالاضافه لفلوس الصفقه اصلا. وفي نفس الوقت الريال هيمتلك ناشئ مرشح ان يكون نجم كبير في المستقبل. طبعا الفكره دي مش جديده خالص يعني، واكيد في انديه كتير قوي فكرت نفس التفكير بتاع بريز. طب ايه اللي هيخلي الفكره دي حل سحري يعني؟ ايوه انت صح، هو الجندي المجهول لريال مدريد جوني كالافات اللي هيتحول ويبقى كشاف للمواهب. في سببين دفعوا ريال مدريد لتولية جوني كالافات انه يكون مسؤول عن اكتشاف المواهب. الاول انه عارف امريكا اللاتينيه بشكل عام والبرازيل بشكل خاص، وفاهم بقى ايه اللي البرازيليين عايزينه وبيفكروا ازاي، وكمان عنده علاقات قويه مع كل الناس اللي شغاله في الكوره في البرازيل. السبب الثاني ان جوني كسب ثقه اداره ريال مدريد، وتحديدا خوسيه انطونيو سانشيز الراجل الثاني في ريال مدريد بعد بريز. بدا جوني عمله ككشاف لفريق الرديف في ريال مدريد،
وقرر انه يحط كل تركيزه على متابعه المواهب في البلد اللي يعرفها كويس وهي البرازيل. وكان كارلوس كاسيميرو هو اول الاسماء اللي رشحها للانضمام لكاستيا ريال مدريد. لحسن حظه كان المسؤولين في النادي ومدرب الفريق وقتها هو جوزيه مورينيو متحمسين جدا للاعب الوسط الشاب الجامد ده، وقالوا له خلص في كاسيميرو ده بسرعه جدا. وفعلا خلصوا فيه في 2013 ب 4.5 مليون بس. طبعا كلنا شفنا كاسيميرو وشفنا تاثيره على كل البطولات اللي خدها ريال مدريد في الوقت ده. طبعا اكتر واحد كان طاير من الفرحه بسبب نجاح الصفقه دي طبعا جوني كالافات، اللي بسبب الصفقه دي بدأ ياخد سمعة حلوة في النادي وبدأت صلاحياته تزيد كمان. ما عدتش سنة ونجح جوني في ضم 4 لعيبة من الدوري البرازيلي: ويليان خوسيه، بابلو تيكسيرا، وابانرا، ولوكاس سيلفا. اسامي اكيد انت ما سمعتش عنها قبل كده، لان الرباعي ده ما حققش اي نجاحات مع الميرينجي وخيب كل التوقعات. طبعا من البديهي كده ان جوني ده يمشوه من النادي بعد الصفقات الفاشلة دي، لكن إدارة مدريد كانت اذكى من كده وجددت الثقة في جوني كالافات. ومش بس كده، ده كمان جابوا له كشافين يشتغلوا تحت ايده، لان خلاص بيريز وريال مدريد بقوا شايفين امريكا الجنوبيه ان هي تربه خصبه للمواهب، وده اللي خلاه يعمل شبكه كشافين هناك. وعمل كمان علاقات قويه جدا ووكلاء اللعيبه ومدربين فرق الشباب والاداريين في الانديه كمان. الريال عمل كده عشان الطريق يبقى ممهد وسهل لضم اي لاعب. نيجي بقى للسؤال المهم، هو ازاي جوني كالافات بيشتغل وبيجيب المواهب دي؟ صحيفه ABC الاسبانيه بتقول ان جوني بيتابع مئات الفيديوهات اللي بتخص اللعيبه الشباب في كل حته في العالم، وبعد كده بيبدا يجمع معلومات عنهم عن طريق شبكه بتسميها الجريده شبكه الجواسيس. ودي شبكه خاصه بجوني، وهم عباره عن كشافين ووسطاء بيتواصلوا معاه كل يوم. ومش بيكتفي بكده وبس، لا، ده بعد كل ده بيسافر بنفسه في سريه تامه عشان يروح يقيم اللاعب بنفسه ويشوفه على ارض الواقع ويحسم الامور والصفقه لصالح النادي الملكي. الجهود الخارقه اللي بيعملها جوني دي بدات تجني ثمارها بوضوح في 2015 لما قدر يحسم صفقه اللاعب اللي كانت اوروبا كلها بتجري وراه، الموهبه مارتن اوديجارد. الريال فضل مكمل بنفس الاستراتيجيه لحد ما قدر السنه اللي بعدها يحقق انتصار على برشلونه بس بره الملعب، وقدروا ان هم ياخدوا توقيع الاوروجواياني فريدريكو فالفيردي. كام بقى؟ ب5 مليون يورو بس. وبما اننا ذكرنا شبكه الجواسيس بقى، فلازم تعرف الاسم ده كويس جدا ودوره في الشبكه دي: باولو هنريك تشافيز، الشهير بباولينو. الراجل ده بقى مشهور في البرازيل من سنين بسبب شغله في الاتحاد البرازيلي والانديه البرازيليه، وكمان كان عضو في الجهاز الفني للمنتخب الاولمبي الفائز بذهبيه اولمبياد ريو دي جانيرو 2016. باولينو له علاقات قويه جدا مع مدربين فرق الشباب في كل البرازيل، ويقدر بكل سهوله يوفر اي معلومات عن اي ناشئ في البرازيل وفي العالم عموما. عشان كده الراجل ده كان من اهم رجال الشبكه واهم رجال جوني كالافات. وبعد الشغل الجامد اللي عمله جوني ده والمجهود الجبار، اترقى جوني وبقى مدير التعاقدات الدوليه في ريال مدريد. الامتيازات بتاعته زادت قوي، وما بقتش مقتصره على انه يجيب لعيبه للفريق الرديف بس، بل ادواره وصلت لان هو يكون ليه الحق في التفاوض المباشر مع الانديه، وده طبعا بعد الحصول على الاذن من بيريز والنائب بتاعه. الترقيه ديت بقى زودت حماس ورغبه جوني بضم الناشئ اللي ممكن بعد كده يتولى قياده هجوم ريال مدريد ويكون اهم لاعب في العالم. اللاعب ده هو فينيسيوس جونيور. جوني كان يعرف فينيسيوس جونيور من قبل ما يتم ال 16 سنه، وكان مدرك تماما ان بسبب موهبته الكبيره هيحصل عليه خناقه من اكبر فرق اوروبا، وكان عارف ان معركه الحصول على توقيعه هتكون صعبه جدا جدا. عشان كده بدا يشتغل على الصفقه دي من بدري قوي. رودريجو كاتاينو المدير الرياضي لنادي فلامينجو، النادي اللي كان بيلعب فيه فينيسيوس، اتفاجئ بحجم المعلومات الضخمه اللي يعرفها كالافات عن فينيسيوس جونيور واسرته كمان. ودي طبعا كانت حصيله الاخبار اللي بيحصل عليها من شبكه الجواسيس اللي موجوده في البرازيل. ده قبل ما يقوم هو شخصيا بعمل 10 زيارات خلال 14 شهر بس. الهدف من الزيارات دي انه يشوف فينيسيوس وممثلينه عشان يتكلم معاهم بقى عن تفاصيل الانتقال لريال مدريد، وازاي ريال مدريد هيقدر يوفر ليهم البيئه المناسبه للولد، وازاي هيتطور على كل المستويات. الطريقه دي وبالاهتمام الجميل ده هيكتسب جوني ثقه فينيسيوس جونيور وهيخليه صاحبه وهيضمن ولاءه لما يجي وقت التفاوض مع ناديه، فتكون الافضليه طبعا لريال مدريد. قصه اتكررت تاني مع رودريجو اللي جوني كان بيتابعه من وهو عنده 13 سنه، وكانت بتوصل له تقارير من باولينيو عن تطور اداء رودريجو في فئات الناشئين. المفاجاه بقى ان وكيل اللعيب الصغير ده كان اسمه نيك
اوريكري اللي كان وكيل لواحد من اللعيبه الاربعه اللي هم كانوا صفقه الاسلحه الفاسده اللي جابهم جوني في بدايته مع الريال اللي اتكلمنا عنهم في اول الحلقه، فاكر؟ وبسبب اللاعب اللي فشل ده وكلف النادي فلوس، بس كسب النادي علاقه كويسه اللي نفعته وخلت كلافات بيحظى بعلاقه جيده جدا مع وكيل رودريجو. واوروكري اللي اكد لجوني ان باريس وبروسيا وبرشلونه كلهم كانوا بيجروا ورا رودريجو، لكن وجود جوني وعلاقته الكويسه بوكيل رودريجو اوروكري صنعت الفارق لصالح ريال مدريد. ثالث لاعب ريال مدريد عمل نفس اللي عمله مع فينيسيوس ورودريجو، لعيب اسمه رانيير خيسوس، لاعب مواليد 2002. اللاعب ده الريال اتعاقد معاه في 2020 من فلامينجو ب 25 مليون يورو قيمه كسر الشرط الجزائي للاعب، وبداوا يطلعوه اعاره عشان يكتسب شويه خبره، ودوه اعاره سنتين لبروسيا دورتموند، ودلوقتي هو معار لنادي جيرونا الاسباني. اللاعب ده برده كان اثار اعجاب شبكه الجواسيس بتاعت جوني، ونجحوا بنفس الطريقه المعروفه والمعهوده عنهم انهم يقنعوا رانيير ان هو ينضم لريال مدريد قبل ما حتى يبدا ان هو يتصعد للفريق الاول لفلامينجو، وساعتها كان عنده 17 سنه. اللاعب ده الريال حسم صفقته وخطفه من انديه كتير ابرزها اتلتيكو مدريد والسيتي وباريس اللي عرضوا عليه ضعف المرتب اللي بياخده في ريال مدريد، لكنه رفض كل العروض وقرر ان هو ينضم لريال مدريد بسبب علاقته المميزه والقويه بجوني كلافات. جوني كلافات ما كانش بيستخدم عقله بس في المفاوضات، لا ده كان بيستخدم قلبه كمان، اللي كان بيه بيدعم العلاقات الانسانيه مع اللاعب واسرته كمان، وده اللي دايما بيرجح كفه ريال مدريد في اي صفقه بيخشوها لخطف اي لاعب من امريكا اللاتينيه والبرازيل بشكل خاص. فينيسيوس جونيور ورودريجو اللي مكسرين الدنيا دول بالاضافه لرانيير، الريال نجح في ضمهم هم الثلاثه على بعض كده لوكشه ب 120 مليون يورو بس. وكان ممكن لو باريس كان صبر سنتين ولا حاجه واستنى ان العيال دي تكبر شويه كان هيجيب اللاعب الواحد بس منهم ب 120 مليون يورو واكتر كمان. عشان كده التخطيط الصح واختيار الوقت المناسب بيضمنوا لك دايما النجاح، وده اللي حصل مع ريال مدريد. اشوفكم في حلقه جديده، سلام.